السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من سلسلة Level 1 for Beginners، المستوى الأول للمبتدئين. الدرس إن شاء الله النهاردة درس عن حاجتين سهلين جدا جدا كلنا عارفينهم، بس النهاردة عايزك تركز في النطق بتاعهم، لأن تلاقي كل واحد بينطق بشكل مختلف عن التاني. النهاردة موضوعنا عن ال colors and numbers، الألوان والأرقام. الألوان والأرقام. نبدأ الأول بالنمبرز من 1 لعند 20. من 1 ل 20 اهم حاجه تركز في النطق بتاعه. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. وأوقات بنسمع ناس بتنطقها 20. هتلاقوا كتير بتسمع ناس بتنطقها 20 صح، النطقين صح. بعد نمبر 20 في 21 22 بتبدأ بنفس الترتيب تاني اللي هو 1 2 3. بعد 20 بتبدأ بنفس بنفس النمبرز اللي هو 1 2 3 4. تمام؟ بعد 20 30، وكمان هتبقى فيها 31 32 40 50 60 70 80 90 100 يعني 100. خلاص؟ دي كده النمبرز. تاني حاجة عندنا وهي الكالرز. يعني كلمة color؟ يعني لون. color يعني لون. أنا عندي الألوان، هنتكلم النهاردة عن 3 أنواع من الألوان. 3 types of colors، 3 أنواع من الألوان. أول نوع عندي وهو primary colors. primary colors اللي هو الألوان الأساسية. تاني نوع عندنا وهو secondary colors، الألوان الثانوية أو الفرعية. تالت نوع وهو neutral colors، الألوان المحايدة. طبعا هل هي دي كل أنواع الكالرز؟ أكيد لا، بس احنا ده اللي يخصنا، ده اللي انت بتستخدمه. تاني عندي كام نوع؟ عندي 3 types، 3 أنواع. ألوان أساسية، ألوان فرعية، وألوان محايدة. إيه هي الألوان الأساسية اللي هي primary colors أو الأولية؟ إيه هي؟ هما 3 ألوان. أول لون عندي وهو blue، اللون الأزرق blue، اسمه blue. اللون التاني وهو اسمه red. اللون التاني red، ما تقولش red، لا اسمها red. تالت لون وهو yellow. تلاقي في ناس كتير بتنطقها يلو، وده غلط، ده نطق غير صحيح. انطقها ازاي؟ اقولها يلو. اللون الاصفر. دي كده الثلاث الوان الاساسيه. لما يحصل ميكسنج ما بين يعني ميكسنج يعني خلط ما بين كل تو كولرز من الالوان دي، يعني بيحصل ان انا اخلط مثلا اللون الاصفر مع اللون الازرق بيديني لون ثالث. يعني لما تدمج او تخلط لونين من الاثنين دول مع بعض يديك لون ثالث. طب الثري كولرز دول، الثلاث الوان دول بيدوني بيدوني النوع الثاني وهو secondary colors. secondary colors الالوان الثانويه او الفرعيه، اللي هي green، اللون الاخضر، ما هوش اساسي، ده لون فرعي بينتج عن خلط لونين اساسيين مع بعض. green. تاني لون هو purple. اللون البنفسجي. تالت لون عندنا هو الاورنج. اللون البرتقالي او البرتقالي. الاورنج تلاقي ناس كتير بتنطق اورنج، لا اسمه اورنج. يبقى كده اتكلمنا عن
الالوان الاساسيه والفرعيه. في عندي الوان محايده، هما لونين، neutral colors. النيوترال colors اللي هما بلاك اللون الايه الاسود، وايت اللون الابيض، black and white، دي اسمها black and white، اللون الابيض والاسود. وحتى على فكره لما تيجي تتكلم عن حاجه، مثلا اقول لك زمان كانت التلفزيونات كلها كانت ابيض واسود، اقولها ازاي؟ بقولها black and white، ده كاكسبريشن كده، ابيض واسود بقولها ازاي؟ black and white. ما بقولش white and black، تمام؟ بتقولها ازاي؟ black and white. يعني انت عايز تقول على حاجه ابيض واسود بتقولها black and white. يبقى كده النهارده اتكلمنا عن النمبرز، الارقام من 1 لعند 20، وبعدها خدنا 30 40 لعند 100، وكمان الايه الكالرز. يا رب تكون الحلقه عجبتكم and see you later.